شكون فيكم عاقل على هذه الفرقة ديال الخيالة اللي كنت تلاقيتهم في بجعد، والاغلبيه فيكم شافهم في مدينته غاديين على الخيل؟ جمعية اسان للتراث والثقافة اللي قطعوا اكثر من 330 كيلومتر من خنيفره الجديدة. كنت وعدتهم نتلاقاهم في معرض الفرس، وما تصوروش الفرحة ديالهم فاش شافوني في الاول. ما عرفونيش، ولكن شوفوا ال réaction ديالهم. تبارك الله، شبيك. كي داير؟ مزيان. انا جيت اخويا حتى لعندكم. كي داير؟ اييه، مرحبا. قدموا عرض خيالي مع فرقة أحيدوس من مريرت، عجبوا الجمهور بزاف بهاد اللوحات الرائعة، خصوصا الأجانب. فاش تواصلت معهم اكتشفت باللي كينظموا رحلات الجبال والطبيعة وفي جميع المدن المغربية من طنجه للقويره. الهدف ديالهم يرجعوا ذكريات السفر اللي كان في الماضي كيعتمد على الخيل. ان شاء الله تجي الفرصة ونعاود نتلاقاهم ونعيش معاهم هذه المغامرة. وهذا السيد اللي كتشوفوا حفيد المقاوم محو حمو الزياني. وتحياتي لرئيس الجمعية السيد علي ام حزون، اعضاء المكتب على هذه المجهودات الجبارة باش يبينوا التراث وثقافة الامازيغ. السلام عليكم. ناظر واعر، والله الا ناضي، beau gosse.